قال بقال أيدليكن أنت يلكما عدلني يا أخي وي بحري ونغير تمزيو بتعمل عدلني يا أخي اتزخفة كان بناي أودات بحري زلو مسيلهم صبقوا زحب زلو مسيلهم كان دما جزي زقاصلو نويح جزي حبير كام تصنحخا لبخا مولو بمولا نسودا كلم اب زبانو هندبت بحري زقيرو أوداتيوم بطعم حدقኛታት كم زعينت ود تبعتين دحر اب غنخي حلي خوينو امو دما زفقرت زدليت كوالنستيت دحر خوينكي بناي مان زفقرك يزمسلكي اتزنا فقرو اكسيفك بمرأي اتزغازفه حما بحرو دما ان اسك بمرأي نجرات بناي وعلى منقد طرح كخيد اخت تقابري لو ما انت كن زي دليك تخوينو كريك زخل توسنو حمشنت بتات حسالك مصيلخو ازون بحرتات زيو من دحري خلو خوينكي زودي اي دليكن نويح غزي مصنحخي وي زودك فكرني يو صباح نغو بزحشه درجه كنبصحينا تزي خوينون وشتينا تطرطر يمبرسي زود سكاب لبو يزفتون الزبل اتحساس باخي الطفيل كاوشت خنك توغدي زحغزخي نطوتات يمو كلاتهم بقوم نجر كتسمعني يدلي ات حمشي قصرين حدا زي فكر كن زفكر زمسل ودي كريك كاب زخل بحري الشنا بلا زقلد ودي انت خوينيو دك تبعتيو كفكرو خلو كدليو خلو نزخونت قال دس بلدليت كلوم كلو مانم نغاري مانم لماني مانم حباري ايد اليومنيو نتا يقبا يلوم زحسبوا نتا نتي فقري لعلمت ان تقلت كلوي لعلمت ان ترى خواسي من مالتي هوني يلوم زحسبوا واقا فقري وي مت ان تزريو زلو كبري فتصوم ايرأيو منيو كبروم كساع زورد سابت نعقيو كريكا خليو بزوح فقر مالتيو اذا ود زقن نعدخنا اتيلكيو بزح غزي الشنا بلا كن زي قبرو الشت بالقال كاو افيت فلين بتغبار كن فتصوم زيو علا تحرق خم زلخينا قلص كلو زيت دوللي الشنا بالكا بوكيركانا طفاخا نمنت خم زيت قبرلي نابلكيو نهلخي نشو صبونك سمعكي بزحات ناي تسفاق قالات النهابه اب تغبار كن زيرو زخونه ود تبعتاي تخوينو زود زي ايفكركن بزي ربحو تسفاتات نكصنحك يزدلي لبو سلازي قرصلو صباح نغو كطعس سلازي يدلي ابزالو ميتسححيتو كحلفا سلازي يدلي طراحيو حابيرك قصل زغبر زلو ناي صباح هيوتو التدلادل سلالي هونه كابا خلحشت قالنستيت سلازي رخبه بالتفلالي مخنياتات يصنحكي كندما اموداتا مفللايهم زي ترفيو سلازي إذا مدكم سمعت زي سمعك ندحرت أهليو الشنا بلغن زي قبرلي كم قمنا قر زي رأيني كزارب كله نايمان زي مسلو تبلن دحرت أهليخي إذا سمعت كزي تخكليو اتودون نعقي زحشة فقري ويسمعت يبلونيو كم زي فكركي ويبنايمان بقمنا قر كم زي دليكي بخمزي كتفلت تخليخي الشمالت ببزح من قدي هقلص زخل بحروتاتو كستخاخل من قدو كغير كم حاجتو كرحق بالتفلالي من قد كتقوم خلي يخل نجر او قد الكيو كاب قالو امبيت بحال زي تشولكو جن بتكبار زي قبرو ندحر داخوينو بقوم نجر سلا زي رأيك ايو تتنقال ات ربعي قصر دما قصرو هيبكي زي ركب انت خوينو ايو حزم بزحتي انا دق انستيو لي نستوعل نجر تحلي بأكل نرخب تبايل كان مقصص عقدفو زقطع مخبيد ايو ايفن كلتن فرعان كدولالكي إلوكي كيدوله حاديرو بتصبحيتو حلف زبله نقرتها حلف زبله ما مخنيتا حيزلك كمصخلو ايدولن كن يقرتا حاتيتنيو ايدولن كن زي مدوالو مخنياتو امينو نيو زبل حساب حسكن يخنصقت بلا اتخغزفن كم عوي نجر كرأ زلو كن زي مدوال ايو ابتا ساعات نسا نمنتاي زي دوله اتزقربلك زلو مخنيات وي تزبك زلو يقرتا بناي مان زغبا دي خوينو وي بناي مان كم مدوال زترف دي خوينو ما نمودي زفقرا ايفن قالنستيتك تفكر كلا زي يقبر نجر قديفا يتقبر إذا مالت حما نجر حقوانو في خلن وي بزغون المخنات كتر في خلن مالتي عيقوانن تدقاقام تخوينو بمبزحتيو غزي ساعات هيبكي وي قصرو حيسكم تزي خوينو دما كم زعلو مش تستلمدت ساعات الله بفلاي دما غنا وحدار زياتهم فقرات تخوينكم زغون استلمدت ساعات الله مشت كتدواولو تخلو وي قدم مساح مبلعكم وي قدم كرسي تدواولو تخلو بعلكم زلمدكم وساعات تلوكم ابزا ساعات زي مدوال كقارص كلو لمن تايبلي
نقرأت حتيت نقال قدف يومه كن من تاي زيدول زلو من تاي بحري تغير زلو إيش كم ترتاح تجمر لكي لازم قصوره بك زي ركاب بأكل قدفه بسلكي إيفن قصوره بك زي ركاب تهون زودي كترتاح يقبع زي فتوكي زي خبرك سلازخونه إيو أتصل سايد ما حازوتو كبر زي رؤيخي ندحر داخوينم أزود زي أفكركنيو حزمه بزحت يخن تايم ولو ومس محازوتو زراخب نسو خالي محازوتو خالوت نسو طعيق حون خل محازوتو حماقات كخونو خلو إلكك تحسب تخلي إخي كندما اتود كخبرك يخلو تراحيو محازوتو سدرابيتو أبقونو زلو باتقالا للسابات عرفتو قالا كخبرو خزخلو نسو ترح كخبرك خلو إيو إذا سابات زياتهم بمنم تأمل كفلتو خي خلون يا أما نمريو مخي كفلتو خي خولن زي تفلتو سبدما أي تخبرونون أي تنعوانون تسألكنش ما خلاي زخانة بحري خاطريا اتنع خز فلتك ود خيدو جن زنقروم نجارات له كم زي جبرة وي كم زي أتجبرني كم زي عندك زي نحلف إزيلات النيرة إزيليا نيرة نابلة صبؤن حماق نزعل لهم نجارات له زوم نجارات زياتهم يوم نحن تقول نستيتي كتنع عن كتخبر نسجبر واحد مساو أي فكرة إنه كان محاجته أيدلونين وأي خبرونن سو أي فكرة إنه كان بيتسوس بتعميهم تسألوني التبلات اللي خل ما بسحت يوم متسأل العتمت ببيتسابن بمحاجوتن نايتودي فقري دليت ترايو السو كخبركي السو خفكرك خلو أكونو زلو فتوتو نعاخ كخبروخن كفكروخن يجمرو السو خجننا كخلو كجننو يجمرو السو كنعاق كخلو أحسيرو كزاربهم كلو دما نعاخي نحسروخي خدو مالتو سلازي محاجوتو زي خبروخي زنتروخي بقلوخم زجابركم وفقر زحلفكم وناخد مستر كي حسب سؤالو زاربهم تخونو بزربحن زي ربحن كم زعينت كيزي حليفنا عبر بعد نقولوا زتخببت كذا زجبركم ونجارسي ወይ በቻት ዝዕለልኩም ነገር ኸይዱ ዝዛረቦም ተኾይኑ ርካሽ ከም ዝኾን ክሓስብ ይኽእሉና እንድሕር ዘንዕቆ ኮይኖም እዚ ወዲ ዝውን ኣየፍቅረክን እቲ ካልኣይ ድማ ዝዝንጥለክን ተኾይኑ هذا بزا بوينت زي بدنب ብዙሕ ኣይፀንሐልክን ግን بدنب ክነግረክን ዝደሊ ሓደ ወዲ ምዝንጣል ተጀሚሩ ቀልዲ ይኾነ ወይ ሕልፍ ምቀረራብ ይኾነ ተቀራሪብና ስለዝኾና ውሽጥና ስለዝተኸፈተ ዳኾነ ገሊልክን ከይተሓልፎ በቀሊሉ ሃይትሪዮ بقال ليكون بقوم نجار ودي كزنتل تجميرو نتاقوالين ستيتي زنابرو كبري واريد الله مالتيو أودات كفكرو خلو نتازفكر واقوال كم نقستي مرأيهم تجمرو بتعم تفكريت بتعم تدلايت قالك مش كاب وشتخا زخوانا نجار كوت خلوي قوس لها اللي كسي تا قوس لك ساعة تدحن تنكبها خبيا من كبها خبلو حما نجار كينخات شفنيا نفاس كيوقع كلا بكتيريا كياتوا تنكباخبيو ነገር አለምሽ ልክ አኸማ يوم ዝንከባኸቡ ዋና ሓንቲ ጓል አንስቴቲ ውሽጣ ከይጉዳ ከይትቀየሞም ብጎን ከይምንጠሉ አመንጎም ንፋስ ከይአቱ ልክ አኸምታ ዝቆሰለት አካሎም እፍ ናውል يوم ዘኽብርዋ ተጻሪፈ ያ ገሪፋትና ትከይድ ከምስ ኮይነያ ከምስ ክትኮነኒ እናበለ ብዝተፈላለዩ ምኽንያታት ክንከባኸበክ ይዝፈተን እዚ ምዃን ቀሪው ግን ከም ወዲ ዘዛርበክ ተኾይኑ ዝንጥለክ ተኾይኑ ዝንዕቀክ ዘያኽብረክ ተኾይኑ ፍቅሪ ስለዝጎደሎ ካብ ውሽጡ እዩ ከም ንግስት ዘይኾነሲ ከም ተራ ጓል አንስቴቲ ክሬኤኪ ስለዝጀመረ እዩ ማለት እዩ እትና መወዳእታን ቁጽሪ ሓደን ድማ ዘይሰማዕክ ተኾይኑ ወይ ድማ ሓሳብኺ ከም ዓውይ ነገር ዘይሪኦ ተኾይኑ ዝውን ኣፍቅረከን ግዜ እዩ ዝቃጽልክ ዘሎ እዛ ነጥብ እዚኣ ምስታ ቁጽሪ 5 እሽና በለ ዝቕልድ ዝበልኩ ናፍታ መጀመሪያ ምስ ኣያት ተሓሓዝ ገለገለ ግዜ ኣውዳት ሓሳብ ትቦም ኣብ ጸገም ከም ዘለዎ ናራኸስ حسب كتبهم كلا خاسي اتهم زفكرو كم قوم ነገር እዮም ዝሪእዎ እሺ ክብሉኻ خلو ولا يكبروا مو እሺ ክብሉኻ خلو ኳሲ ቴንክ ዩ ከመባሊ ኣኒሊ ከመባል ክብር ብዝተመልኦ መንገዱ እዮም ዘዛረቡኻ እቲ ክብርን ፍቅርን ዘይብሉ ግን በቃ ይሰምዕን ፍጹም በቃ ዘይሰምዕ እዚ ንግበር እሺ በቃ ጸጥ ሃንዙንኹን እሺ በቃ ጸጥ አረሽውን ዘይብሉ ኣለው ብስሩኸም ቁም ነገር መጽም ጸገሙ ዘይካፍል ጽቡቕ ነገሩ ዘይካፍል ታዩ ዝሰርሕ ዘይትፈልጢ ውዕሉ ምስመን ዘይትፈልጢ ደቂ ኣንስትዮ ጎኖ ክንደለዋ ዘይትፈልጢ مساي تقرب نأكل كومينتي تتصحف نأكل فوتو لايك هي تجبر نابلكيو كان زي سمعكي بقى نوع على هيوتو تكبر even 3/4 والد بتينا شافده مساخد ما فقرنيا يايلو كقصل يخل تزارب كيو زي سمعكي عينت ود تخوينو من ما يخواني بلبو عيدلين ابي كيت بتصحي عينت منقد يزخيد بقى نعقبلو خلو بوشطم غدل كبر كلو فقري كبر قالن قالن ستيتي
እዮም ከምዚ ዝገብሩ እሞ እዘን ዝነገርኩ ኸን 5 ነጥብታት ርኢኽን ሓደ ወዲ ከፍቅረኪ ዶ ይኽእል ወይስ ክነዕቐኪ ዝብል ምፍላጥ ትኽእላ ኢኸን እዚ ሎማዓንቲ ሒዘልክን መፅእ ዘለኹ ብዙሕ ግዜ እንታለሎ ብመልሓሶም ቀበኦም ውሽጦም ዕረ ዝኾኑ ኣወዳት ስለ ዝኾኑ ብዙኦም ኢና ንታለል መብዛሕትኡ ግዜ ደቂ ኣንስትዮ እቲ ኣይደልን ዝብልማ ብክንደይ ጣዕሙ መን ዝተቐደሰት ጓል ምስ ረኸበቶ ኣይደልን ኢሉ ገዲፉ ዝኸድ ምርካብ በቃ ዝተቐደሰ ወዲ ተኾይኑ ጥራሕ እዩ ሕዚ ኮት ዕድመ ልክዕ ሓቢርካ ዝፀንሕ ወዲ ንምግናይ ማለት እዩ ትኸፍሎ መንከራ እዩ በዚሑ ዘሎ ተግኒኻ እሰይ ክተግንዩ ትረኽቦ መከራ ግን ብዙሕ እዩ ምስ ሓደ ወዲ 3 ዓመት ምስ ሓደ ወዲ 4 ዓመት ምስ ሓደ ወዲ 6 ዓመት ብዙሕ ዓመት ከምዝና ተደመረ ምስ ኣረግኻ ለይቲ ፎቶ ምርጫኻ ለይኾነ በቃ ኣሪገ የዋደጊ ምስ ኢለ ሓዳር ይገብር ዝኾነ ይኹን ኢልክ ንኽትውስን ዝገብሩኺ ማሕለኻታት እዚ ዝኒኦ ውሳነ ክትውስን ዝገብሩኺ ኣወዳት እዮም እቶም መርዛማት እምበርተም መወዳታት ረኽብዮ ወይ ተኣይደልን ዝብለከ ይኾነ ንሕማቕና ዕድመኽን ብከንቱ ካብ ዝበልዕሉ ደቂ ተባዕትዮ ረሓቓ እሺ ዘይብልኹን ተምሎ ማዓንቲ ዝነገርኩ 5 ነጥብታት ዘይገብሩ ኣወዳት ተኾይኖም ኣይፍቅሩኹኒ ኣይደልይኹኒ ህይወት ክምንባር ኢኸን ክትመርፃ ዘለክን ኣሕዋተይ ኣብ ቀፃሊ ድማ ካልእ ሓሳብ ሒዘልክን ክመፅእ ንሎም የብቅዕ ኣለኹ ሰላም